بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا فيه كيفاش يمكن لينا نكريو ان بيبلي بوستاج في الوورد. باش يمكن لينا نديروا لوبيراسيون ديال بيبلي بوستاج كنحتاجوا جوج ديال لي زيليمون في الوورد. كنحتاجوا واحد لو دوكيمون دو باز اولا لو موديل، وكنحتاجوا اون سورس دو دوني اولا اون باز دو دوني. من بعد شنو كنديروا؟ كنلي هاد لا باز دو دوني كنليها مع لو موديل ديالي باش كنصاوب لو بيبلي بوستاج لو بيبلي بوستاج ديالي. اذا قلنا باش يمكن لينا نديرو بيبلي بوستاج كنحتاجو هاد لي دو زيليمون هادو. بالنسبه لا سورس دو دوني او لا باز دو دوني، لا سورس دو دوني كومبورت دي انفورماسيون اورغانيزي سو فورم دو شون اي دونغوجيسترومون. يعني هاد لا باز دو دوني هادي لا سورس دو دوني كنلقاو فيها دي زونغوجيسترومون سو فورم دو لين، سو فورم دو لين. Word accept entre autres la source de données ou la des sources de données Word, Excel ou Access. يعني هذا لو فيشي هذا ديال لا سورس دو دوني يقدر يكون سو فورما وورد، يقدر يكون سو فورما اكسل، ويقدر يكون سو فورما اكسس. يعني هاد لي تخوا هادو هما لي تخوا تيب دو فيشي اللي يمكن لينا نخدموهم في لو بيبلي بوستاج. دابا غنجيو لو دوكيمون دو باز او لا باز دو دوني. Le document de base comporte des champs de fusion où viendront s'insérer des informations contenues dans la source de données. يعني في هذا لو دوكيمون دو باز ولا في هذا لو موديل هذا كنلقاو فيه دي زومبلاسمون اللي غادي انسيريو فيهم لي شون ولا لي زونغوجيسترومون اللي عندنا في هاد لا باز دو دوني هذه. Le publi postage consiste à reproduire le document de base autant d'exemplaires qu'il y a de destinataires. Chaque exemplaire comportant le contenu spécifique à son destinataire. باش يمكن لينا نفهموا هاد الجمله هذه ديال لو بيبلي بوستاج غنمشيو لهاد لاباج هادي. هنايا غتلاحظوا معايا عندنا واحد لا سورس دو دوني، عندنا اون سورس دو دوني ما كيهمش كما قلنا واش تكون اكسس ولا تكون ان طابلو في الوورد ولا ان طابلو في الاكسل. مثلا عندنا هنا واحد لو طابلو فيه اون ليست ديال لي زونغوجيسترومون، كل واحد عنده لو نون ديالو، لو برينون ديالو، لا دات دو نيسونس اي لو كود بوستال، وكل واحد كنعمر عليه لي زانفورماسيون ديالو. اذا هذه لا باز دو دوني. هنايا عندي لو دوكيمون دو باز او لا الموديل، واحد الموديل اللي كيكون خاوي. شنو في هذا لو موديل هذا بغيت كل واحد من هاد لي بيرسون هادو غيكون عندهم ولا غادي نامبريمي ليه لو موديل ديالو او لاتيستاسيون ديالو اللي فيها اتيستاسيون دي ليفغي ا. كل واحد غيكون فيها لو نون ديالو، لو نون برينون ديالو، لا دات دو نيسونس، كل واحد لا دات دو نيسونس ديالو، اي لو كود بوستال ديال كل واحد. بيان سور في هاد الا بغينا نديرو هاد الطريقه في الوورد بالطريقه الكلاسيكيه، راه خص كل واحد عندنا في هاد لو طابلو هذا الا كان عندنا 100 واحد راه خصنا نكريي 100 ديال لي دوكيمون وورد. كل واحد خصني نعمر ليه لو نون ديالو، لو برينون ديالو، لا دات دو نيسونس ديالو، لو كود بوستال. اذا هي واحد لوبيراسيون اللي غتاخذ ليا ما نعرف شحال ديال الوقت. او كونترير الا درنا لو بيبلي بوستاج هاد لوبيراسيون غنصاوبوها ولا يمكن لينا نديروها في ميم با واحد 20 دقيقه. اذا كما قلنا عندنا لا سورس دو دوني، عندنا لو دوكيمون دو باز، من بعد كنليو هاد لي دو فيشي هادو كنليوهم. هي هاد لوبيراسيون هي اللي كتسمى لو بيبلي بوستاج. يعني غيبقى لو دوكيمون لو موديل او لو دوكيمون دو باز كيجبد اوتوماتيكمون لي زانفورماسيون من هاد لا باز دو دوني، وكل اونجسترومون كيكريي ليه لو دوكيمون ديالو بوحدو. اذا هذه هي لوبيراسيون ديال البيبلي بوستاج في الوورد. غنشوفوا دابا واحد ليكزومبل. مثلا عندنا هاد ليكزومبل ديال هاد لا كونفوكاسيون هادي في الوورد. بيان سور توجور لو دوكيمون دو باز كنكريوه في الوورد. عندنا هاد لو موديل ديال هاد لا كونفوكاسيون ديال لي زيتيديون. بيان سور هاد لا كونفوكاسيون راه فيها غير لو موديل، ما فيهاش لي زانفورماسيون اللي من غنصيفطوها، فقط فيها غير لو كونتوني ديالها. وهنايا عندنا خاصنا كل ايتيديون خاصنا نزيدو لو تيتر ديالو، لو برينون، لو نون ديالو، لادريس، لو كود بوستال، فيل، لو كود بوستال ديالو، لا فيل، لو نيميرو تليفون انسي دو سويت. يعني هادو اللي كتلاحظوهم هنايا نورمالمون غنعمرو فيهم لي زانفورماسيون ديال شاك ايتيديون. اذا الا كان عندنا 100 ايتيديون يعني راه خاصني هاد لو دوكيمون ولا هاد لا كونفوكاسيون نصاوبها 100 مره في الوورد. اذا ملي غنديرو هنايا عندنا لا ليست ديال لي زيتيديون كما قلنا. يمكن لينا تكون عندنا سو اكسل ولا وورد ولا اكسس، غير هو كونديسيون ملي غتكون عندنا ديك لا باز دو دوني خاصنا ديما غنبديو بلا لين الاولى بلا كولون الاولى. ما خاصنيش نبدي الطابلو ديالي من هنا ولا نكريي الطابلو ديالي هنايا، ما غاديش يصدق ليا لو بيبلي بوستاج. خاصني ديما نبدي من هاد لا سيلول ا واحد.
كما قلنا سواء تكون في الاكسل او لا يمكن لينا لا ليست ديالنا حتى هي تكون في الوورد. عاوتاني نفس الطريقه بالنسبه للوورد، خاصني ديريكتومون انسيري لو طابلو ديالي في الوورد. بالنسبه للبيبلي بوستاج اللي غنديروه حنايا غادي نصاوبوه مع الفيشي اكسل. ملي غنساليو لو بيبلي بوستاج غتكون عندنا لا ليست بهذا الشكل هذا، يعني كل واحد كما تلاحظوا هو مثلا هذا هو ليتيديون الاول، ليتيديون الزوج، الثالث انسي دو سويت. يعني غيكون عندنا 8 ديال لي زيتيديون هنايا، كل واحد غتكون عنده لا كونفوكاسيون ديالو. اذا غادي نبديو لو بيبلي بوستاج. بيان سور لي دوكيمون ديجا كريي. قبل ما نبدي لو بيبلي بوستاج ديالي اول حاجه خاص لا باز دو دوني تكون مسدوده، يعني هذا لو فيشي اللي غيكون فيه لي دوني ما خاصش يكون محلول، غادي نحل فقط غير لو دوكيمون دو باز اللي هو هذا. من بعد ما غنحلو دوكيمون دو باز غنمشي لونغلي بيبلي بوستاج. غتلاحظوا لا بليبار ديال لي زوبسيون ديال لونغلي بيبلي بوستاج ils sont désactivés. علاش؟ حيت اصلا ما دارش اوكين اوبيراسيون دو بيبلي بوستاج. اذا اول اوبيراسيون كنمشي ليها هي كنمشي لعند لوبسيون سيليكسيون دي ديستيناتير، يعني غنمشي نسيليكسيوني لا ليست ديال لي ديستيناتير. عندنا 3 شوا اونتر اون نوفيل ليست الا بغيت نسيزي واحد لا ليست جديده، utiliser une liste existante يعني ديجا عندي اون ليست، او لا سيليكسيوني دون لي كونتاكت اوتلوك. حنا طبعا غادي نستعملو utiliser une liste existante اللي هي هادي. من بعد غنمشي نقلب على داك الفيشي اللي فيه لا ليست دو دوني. هذا هو انا الفيشي اكسل هو هذا ليست اتيديون. غندير اوفغيغ، غيعطيني اين فوي في الاكسل بار ديفو. في داك الفيشي اكسل ديالي راه عندي فوي وحده اللي سميتها اتيديون، وغندير اوفغيغ. غنلاحظوا دابا تقريبا لي زوبسيون كاملين غادي تاكتيفاو في لونغلي بيبلي بوستاج. اذا دابا غنمشيو نانسيريو لي شون دو فيزيون. اول قبل ما نانسيريو لي شون دو فيزيون هنايا غادي نانسيريو لا دات اكطويال. غنمشي نسيليكسيوني لا دات، يمكن ليا نسيزي لا دات ديريكتومون او نمشي لونغلي انسيرسيون. هنايا في لو جروب تكست غنلقى عندي هنايا داتيور. هنايا عندي بليزيور فورما ديال لا داتيور. انا غنسيليكسيوني هاد الفورما هادي et je clique sur ouvrir. هو غتزاد ليا اوتوماتيكمون لا دات ديال اليوم. دابا غنجي لهاد لي شون هادو هما اللي كيتسموا لي شون دو فيزيون. نورمالمون هاد لو تيتر هذا هاد لو تيتر راه ديجا عندي في لا باز دو دوني ديالي. اذا غنمشي نسيليكسيوني تيتر هنايا، غنمشي لونغلي بيبلي بوستاج، وعندي هنايا انسيري ان شون دو فيزيون. غتلاحظوا غيجبد ليا فقط لونتيت ديال الطابلو اللي عندي في لا باز دو دوني ديالي. هنا شنو غنبقى ندير؟ غنبقى نعوض لي زيليمون اللي عندي هنايا. اذا غنجي لو تيتر، غتلاحظوا كل ما عوضت شي اليمون كيديرهم اونتر هاد لي دو كروشي اللي عندنا هنايا. غنجي عاوتاني لو برينون، وغنجي لهنايا لو نون عاوتاني، l'adresse, le code, on va insérer le code postal, la ville de l'étudiant, ou le numéro de téléphone d'étudiant. هنايا نفس الطريقة عاوتاني غنبقى نرومبلاسي لي زيليمون، لو تيتر، لو برينون، هنايا لو نون. غنهبط لتحت عاوتاني، هو غنلقى ديجا عندي هنايا التيتر عاود، le prénom et le nom. فوالا. اذا هكا غنكون رومبلاسيت كاع لي زيليمون اللي غادي يكونوا عندي في لا باز دو دوني ديالي. هنايا يمكن ليا نمشي عند هاد لوبسيون هادي اللي هي ابيرسو دو ريزولتا، يعني غنشوف لو ريزولتا ديال هاد لو بيبلي بوستاج. غنكليك عليه، غتلاحظوا اوتوماتيكمون غيجبد ليا لو بروميي او ايتيديون اللي عندي في لو طابلو ديالي. صافي، هو يمكن ليا نافيغي هنايا لو دوزيام، لو تروازيام، انسي دو سويت. اذا هنا غتلاحظوا كل واحد كيعطي لو دوكيمون دو باز ديال لو دوكيمون ديال. بصح باش نفيزيوني دابا كل واحد باش يمكن ليا نامبريمي ليه لو دوكيمون ديالو كنمشي عند هاد لوبيراسيون ديال توجور في لونغلي بيبلي بوستاج عند تيرميني اي فيزيوني، وغندير موديفي لي دوكيمون انديفيدويل. هنايا في هاد لا فونيتر هادي غنكليكي على تو، جو كليك سور اوكي. غيتحل لكم واحد لو دوكيمون جديد اللي هو هذا. غتلاحظوا دابا هو الوورد شنو غيدير، راه ديجا كيجينيري لي دوكيمون. هو
كل واحد من هادوك لي زيليمون اللي كانوا عندنا في لو طابلو غيكريي ليه لو دوكيمون ديالو بوحدو. اذا كوم سا غيكون كل واحد دارت ليه لا كونفوكاسيون ديالو بوحدو. من بعد كنمشي نونروجيستري هاد لو دوكيمون هذا، وغنسميه مثلا ليست كونفوكاسيون. وغنسجل هاد لو دوكيمون هذا. هكا غنكون ساليت البيبلي بوستاج ديالي. ما تنساوش في الفيديو ديروا لاشين، ديروا جيم لاشين وتابوناو في لاشين باش يوصل لكم الجديد ديال لاشين ديالي. وشكرا.